السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بفيديو جديد، الخدمه ديال الكوزه، كيفاش كنبداو الكوزه. كاين الناس اللي باقيين ما كيعرفوش يخدموا. اليوم غادي نشارك معكم الفيديو كيفاش كنبداو الكوزه وكيفاش غادي نبداو نص السوق. المهم دابا بسم الله على بركه الله. عندي هذه هي الجلابه ديالي، ها هي الجلابه ديال الضوفه القدام. كنشد من هنا كنعبر بالسنتيم. دابا انا حاليا ما عنديش سنتيم، ما عرفت نديرو ليا، تلفوه ليا. غادي نعبر غير بالشبر بحال ما هكا، بحال ما هكا. غادي نجي لهنا، غادي ناخذ حد هنا وغادي نقطع. غادي نعبر هنا وغادي نقطع هاد البلاصه على حساب الكوزه اللي انا غنخدمها. غادي ندير حساب ديك 20 عين. نضرب حد من هنا بالمقص، شفتوا شحال قطعت. دابا غادي نشد هذه هنا، غادي نضرب هذه في هنا وغادي نحبك. هذه هي الخدمه اللي كندير انا، كتجيني ساهله باش كنخدم. شفتوا كيف كتجيب بي هذيك في هاي هنا بحال هكا، وغادي نمشي بحال هكا حتى نطلعها. كي كتشوفوا دابا راني طلعت هاد الجهه، غادي ناخذ الجهه الاخرى باش تجيني مقاده معاها. هاد القضيه اللي كندير راه ساهله، اي واحد غادي يعرفها. غادي نجيب الثوب بحال ما كان، غادي نتني شويه ونخدم ونقاد الثوب باش يجيني مقاد. هانتوما شفتوا كيفاش مقاده. هنا دابا غادا مقاده. راه عندي واحد الفيديو قبل نديره غير على نص السوق، كيفاش كنقطع بحال ما هكا. وغادي نجمع هاد الجهه هي نفس المشكل بحال الجهه الاخرى. من بعد ملي كتكونوا باقيين حد هنا، حاولوا قادوا بحال ما هكا. شوفوا الخدمه الا كانت غادا عندكم مقاده، سيروا على بركه الله. هانتو شفتوا، ها هي دابا مقاده. هاد القنيات مع هاد القنيات وهاد الرويصله مع هاد الرويص. شفتوا دابا غادي نكمل الخدمه ديالي. انا غادي نطلع الخيط. كي كتشوفوا دابا هاني جمعت الجوايه ديالي بجوج، ها هما حبكتهم بجوج. دابا غادي نبدا باش نخدمهم. غادي نحط هاد الضوفه هنا ونحط هاد الضوفه هنا. ها هما شفتوا، هذا هو نص السوق اللي انا غادي نخدم بداك. هادي تجي تاني هنا، غادي نركب الخيط ديالي في البرا، خيط على 3. غادي نشد شويه هنا، غادي نحبك هنا. ها هي غادي نجي انا كندير لكم خدمه سهله، اي واحد غادي يفهمها. غتجينا نيشان ونفاس مع هادي، وغادي تضربوا الخيط باش تجيكم مقاد. ايوا شتو دابا ها هي راه كتبان لكم مقاده. ها شتو من بعد هاني قاديتهم، لصقت الفنيتات اللي غنخدم بهم. كتلصقوا وحده هنا وحده هنا وحده هنا في الجنب باش ملي كتكونوا تخدموا ما يتسش لكم الثوب من هنا. دابا غادي نبدا الخدمه. غادي تديو الخيط من هاد الجهه وغادي تبداو تخدموا. واحد، ها جوج. غنضرب هنا
غادي نزيد هنا، غادي دابا غادي نبداو نزيدو في العيون. كنزيد في هاد البلاصه عين، وغادي نخدم عين، جوج، هاد الثالثه غادي نضرب هنا في الثوب شويه، غادي نخلي واحد المسافه ديال الخيط، واحد شويه هنا كتبان لكم العين، وغادي نهز منها عين باش كنتسمي غادي، وكتزيدي في العيون من الجناب. الخيط ديما ملي تكونوا مهودين بحال هكا ديما الخيط دوروا على ايدكم ملي وخشيو الخيط البرا وخرجوها من تحت الخيط. ها هي هنا ثاني غادي نبغيو باش نزيدو عين، شي المسافه اللي كنخلي هنا باش ندير هنا باش كنربح عين الاولى، هاد الثانيه. دابا غادي نبدا ندير في الكوزه، غادي ننقز هاد العين وغادي نخدم هاد العين. تبعوا معايا وغادي تعرفوا كيفاش تخدم. هنا في هذيك البلاصه اللي درنا فيها سميتو غنضربوا جوج ضربات، داك الخيط غنضربوا فيه جوج ضربات. هانتو كي كتشوفوا دابا هنا غادي نزيد هاد العين ثاني هنا الاولى، هاد الثانيه غادي هنا ننقز هاد العين ونشد هنا في هذه الوسط باش ندير كوزه واحد. ثاني هنا هذه غننقزها وهذه غنخدم باش كنحصل على هاد العوينات بحال ما هكا باش يجيو باينين. غادي نضرب ثاني هنا وغادي ثاني نهز هنا، ديما كنربح عين من هنا من الجناب، كنتم غدا وكنزيد في العيون. ديما كنزيدو من الجناب عين الاولى الثانيه، غادي ننقز هذه وغنخدم هذه. غادي نجي هنا هاد العين هذه غنخدمها وغادي نجي هنا وسط هذه ثاني هنا باش ندير عين اخرى. غنقص ثاني هنا وندير هنا، ديما من الجناب من هنا كيبقاو عندكم جوج ضربات، هاد الاولى ضربتها وهاد الثانيه. غير تتبعوا الخدمه، بنادم غير يتبع بشويه وكلشي غيفهم. ديما كنزيدو هنا من الجناب، غادي نبقاو نخدمو حتى كنوصلوا للقياس اللي حنا بغينا. بحال كي قلت لكم انا هذه باغا نوقفها على ديك 22 او 24، غادي نبقى نخدم حتى نوصلها لداكشي اللي انا بغيت في الكوزه. بغيتي ديريها كبيره بغيتي ديريها صغيره كتخدموا عليها. ولا حاولوا ما تهزوش الثوب بزاف باش تجيكم الخدمه زوينه. ديما هاد العوينه هنا كنضربوا فيها جوج ضربات.
كنبقاو كنستمروا على هاد الطريقه بحال ما كان ديما كنزيدو. كيف شفتوا بلا بدينا بجوج، شو دابا شحال ولينا من سميتو. غادي نزيدو بها حتى لحد هنايا وغادي نبداو نجمعوا الكوزه. كي كتشوفوا دابا ها هي هنا انا وصلت للعدد اللي انا بغيتو. هانتوما 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. دابا هاد 12 عندك 12 و 12 بحال وقفت على 24 وعندي وحده من هنا ووحده من هنا هي 26. دابا بديت كنجمع في الكوزه. كي كنت كنوريكم هنا في جلابه اخرى ها هي بديتها معكم باش نوريكم البديه ديال الكوزه. شوها وهنا انا باديها من قبل موصلاها هنا. دابا غادي نوريكم كيفاش كنبداو نجمعوا في الكوزه تاني. دابا انا هنايا حاليا راجعه كنتمنى منكم اللي عجبها الفيديو تشارك معنا، دير ليا ابوني، دير ليا جيم باش يوصلها كل جديد اللي حتى يوصلها الا كانت بغات تتعلم. الانسان الخدمه ديال الدار راه زينه ما كاينش بحالها، كتخدمي في الحريه ديالك. دابا انا وصلت هنا للجنب. دابا غادي نرجع. انا غادي نخدم عاديه حيت لان علاش دابا بديت كنجمع في الكوزه. كتسمي غادا طالعه غادا وكتجمعي. ها هي كتنقزي هذه وكتضربي في هذا العين. هنا غادي قرب يتقاد ليا الخيط. غادي نحيد الخيط ديالي وغادي نركب خيط اخر. الا كمل لكم الخيط هنا الوسط غادي تخليو، غادي تجيو لهنا وغادي تهزوا العين وغادي تبداو تخدموا. شوف غادي تخليوه بحال ما هكا وتخدموا. غادي تبداو تخدموا عليه. دابا انا ضربت 2 ضربات، هاد الثالثه ها الرابعه. غادي نخليه هنا تحت يدي، غادي نخشيه بحال ما هكا، ما غاديش نبقى نخدم عليه. دابا غادي ندير الكوزه، غنقص هذه ندير هذه وغادي نخدم عادي. كنتمنى منكم تكونوا فاهمين الخدمه، واللي ما فهماتش تخلي ليا كومونتير ونفهمها اكثر ان شاء الله. ها هو داك الخيط غنخليه لتحت، ما غاديش نبقى نخدم عليه. صافي غنتركو. دابا ما بغيتش نقطعو حتى نخدم، نمشي هاد الخطره ثاني عاد باش نقطعو. كتحاولوا كتهزوه معاكم هنا ملي تبغيو تهزوه كتهزوه باش ما يبانش العيب.
دابا غادي نمشي ونرجع عاديه. كي كتشوفوا دابا هنايا الخيط غادي يتقاد ليا باش نهبطوا هنايا لتحت. غادي نخشيو البرا هنا في الثوب، ما بين الثوب والثوب، وغادي نخرجوا الخيط عادي. وهذا هو الخيط اللي خليناه هنا لتحت. غادي نجيو لهنا وغادي نقطعو بحال ما كان على الخدمه. شوف ما بقات لا عقده، ما بقات حتى شي حاجه. هاي وشوفوا هنا ما كتبانش لكم بلي انايا حنا درنا الخيط وخدمنا عليه. دابا غادي نركب الخيط وغادي نجمع الكوزه ديالي. كي كتشوفوا دابا هاي هنايا راني جمعت الكوزه. هنايا بقاو ليا غير جوج ضربات ديال الكوزات باش يتجمع لينا الكوزه. غادي نوريكم المقطع الثاني ان شاء الله، الجزء الثاني، كيفاش مني كنوصلوا هنايا بالكوزه كيفاش غادي نجمعوها. دابا غادي نهود وغادي نعقب نطلع ثاني عادي. غادي نوريكم الكوزه كيفاش كتجي. كيف كتشوفوا دابا ها هي هنا صافي غادي تجمع الكوزه ديالنا. وغندير معكم ان شاء الله الجزء الثاني. هاي هنا جمعنا الكوزه شفتوها، وغندير لكم الجزء الثاني كيفاش كتحل الكوزه. وكنتمنى منكم الى عجبكم الفيديو ما تنساوش الاشتراك باش يوصلكم كل جديد، وكنتمنى منكم يعجبكم الفيديو. دابا غادي نهود، غادي نطلع وغادي نعقب نهود معاه ونوريكم ان شاء الله في الجزء الثاني كيفاش كنحلوا الكوزه من الكوزه. دابا هي الكوزه هنايا جمعناها باش نحل الكوزه اخرى ثاني هنايا. يلا كنتمنى منكم يعجبكم الفيديو، تخليوا لي الاشتراك ديالكم باش يوصلكم كل جديد، وبسلام عليكم. عايشوا.